Now we have chapter 2 Microscope. اليوم رح ناخذ الفصل الثاني المجهر. What is microscope and why we use microscope؟ ما هو المجهر ولماذا نستخدم المجهر؟ Microscope. Now, biology is the study of living things. إذن دراسة علم الأحياء ودراسة الأشياء الحية. Some living things are macroscopic. انتبهوا على هذه macroscopic. تختلف الماكرو عن المايكرو. المايكرو دقيقة أو صغيرة متناهية في الصغر، ماكرو كبيرة. فإذا بعض الأشياء are macroscopic كبيرة. We can see them with naked eyes. إذا يمكن رؤيتها بواسطة العين المجردة. كلمة naked eyes يعني العين المجردة. ننطي أمثلة. For example, lion, bear, etc. مثالها الأسد، الدب إلى آخره من الأحياء اللي هي الحيوانية كبيرة الحجم اللي يمكن رؤيتها بالعين المجردة. لكن some living organisms، لكن بعض الأحياء أو الكائنات الحية are microscopic، صغيرة جدا. إذن we can't see them، لا نستطيع رؤيتها with our naked eyes، لا يمكن رؤيتها بأعيننا المجردة. إذن إيش لازم نحتاج؟ لازم نحتاج الميكروسكوب. إذن راح نحتاج الميكروسكوب. إذن biologists، علماء الأحياء، يستخدمون magnifying glass، عدسات مكبرة، or microscope أو المجهر as an instrument، كأداة أو وسيلة. ممكن نستخدم كلمة as a tool. كلمة tool TOOL أيضا تكون بديل الانسترومنت. إذا تستخدم كأداة to see them، لرؤية هذه الكائنات الصغيرة أو المتناهية في الصغر. Now we have microscope. إذا نريد نعرف الميكروسكوب was first discovered by Anthony van Leeuwenhoek. إذا أول ما اكتشف المجهر هو بواسطة discovered، اكتشف الإيدي ماضي، discover يكتشف، discovered اكتشفت. microscope was first أول مرة discovered اكتشفت by Anthony van Leeuwenhoek، بواسطة هذا العالم أنتوني فان ليفنهوك in the beginning، في البداية of the 17th century، إذن في بدايات القرن السابع عشر. ثم a new microscope was developed، ثم طور ميكروسكوب آخر أو مجهر آخر by روبرت هوك، بواسطة العالم روبرت هوك in 1665، في عام 1665. observed cork cells. إذن بعد أن طور المجهر مالته فحص أو لاحظ الكورك cells، خلايا الفلين، cork cells by microscope. إذا فحص قشرة شجر البلوط فشاف بيها الفلين، الكورك سيلز باي مايكروسكوب. إذا لاحظها بواسطة المجهر. اليوم عندنا كم كلمة. أولا نريد نتعلم كلمة مايكروسكوب اللي هو المجهر اللي أمامكم. وبالنسبة للبيولوجي نعرف كلش زين أنه علم الحياة is the study of living things، هو دراسة الأشياء الحية. and we must know، يجب أن نعرف there are some living things microscope، هنالك بعض الأشياء الحية تكون كبيرة، ماكروسكوب كبيرة بالحجم، فإذا نستطيع we can see them by naked eyes. كلمة naked eyes بمعنى العين المجردة. والبعض من عندها من living organisms are microscope، مجهرية، أي لا ترى إلا بالمجهر. so we will need، سوف نحتاج أما magnifying glass، عدسات مكبرة، or microscope، أو نحتاج المجهر why as an instrument، كأداة to see them، لرؤيتها. انتبهوا كلمة instrument بادية بحرف علة، لذلك ما أقدر أقول a instrument، نستخدم an بدل الأي اللي هي للمفرد كأداة an instrument to see them. أيضا نعرف أنه لأول من اكتشف المجهر the first discovered was أنتوني فان ليفنهوك. إذن العالم ليفنهوك هو أول من اكتشف المجهر
At the beginning he see the cell. شاهد لأول مرة الخلية بالمجهر مالته. Then فيما بعد at the 17th century في القرن السابع عشر، ثم جاء بعده روبرت هوك، هذا العالم اللي developed، إذن هو مكتشف وإنما طور مجهر ليفن هوك. إذن روبرت هوك طور developed مجهر ليفن هوك، لأن ليفن هوك هو اللي discovered اكتشف المجهر، بينما روبرت هوك developed the ليفن هوك microscope، طور مجهر ليفن هوك. هذا شو وقت 1665 في عام 1665. and he observed فحص أو شاهد بتمعن أي بفحص cork cells الفلين، خلايا الفلين، بواسطة من by microscope. فعندنا هذني الكم شغلة المفروض احنا نتعلمها. شوفوا الأسئلة المهمة على هذا الموضوع حتى نقدر نسيطر عليها. لاحظوا عندنا بعض الأسئلة: البيولوجي، الميكروسكوب organisms, microscope organisms, biologists and what biologists use to see microscope organisms and define microscope، وبعض الأسئلة التي تخص هذا الموضوع. Who observed cork cell؟ من الذي لاحظ أو فحص قشرة البلوط؟ وديفاين بمعنى عرف الميكروسكوب هذه. وأيضا who discovered من اكتشف المجهر؟ فاللي اكتشف المجهر هو ليفن هوك، اللي يعني developed the microscope and observed cork cell، والذي طور المجهر وشاهد شجر البلوط هو روبرت هوك. حاولوا تسيطرون على هذه الأسئلة اللي موجودة بالأحمر من خلال فهمكم للمادة وتجاوبون عليها. موفقين بإذن الله. نلتقي بالحلقة أو المحاضرة القادمة إن شاء الله.